عموما هنا سأخذ العلم هذا لأقول لكم شيئا واحدا، أنا ما نختصم فيه هو تراب واحد لرب واحد بلغة واحدة بنشيد واحد بعلم واحد. صحيح؟ صحيح. اسمحوا لي أن أقول لمن لا يعرفني حق المعرفة، فاسمحوا لي بمعية ولسانكم جميعا أن أقول أنا يمني، أنا يمني وفي وطني بحب القبيلة أفخر، أنا يمني مزين بل وبنت العم ريفية، أنا سيد وخالي شيخ وابني يعشق المتجر وأنا يتيم والأم راعية، أنا يمني وفي وطني بحزب المؤتمر أجهر، أنا يمني أنا إصلاح ونفسي نفس حوثية، أنا حقي حراكي ناصري أذكر بحب الاشتراكية وتبقى الروح يمانية، أنا شرقي أنا غربي جنوبي رافض اتشطر، شمالي حر وانفاسي مثل أمي جنوبية، أنا بالانفصال أصرخ إذا قلبي قد اتضجر ولكن عزتي والحب للوحدة جنونية، أنا في مذهبي زيدي بقول الشافعي أظهر، أنا سني أنا سلفي ولي أفعال شيعية، أنا من كل شي فيني وفكري لقد اتحضر، تعانت فكرتي فكرة رجال الرأسمالية. بدأت من داخلي واللحظة الملهمة. أما هنا مع سوسن سمحي سأعد لها هذا الفخر المجيد والتليد الذي سيأتي الصباح كما نحلم، وهذا وعد إن كنت عشت أو لم أعش، فوالله أن الصباح سيأتي كما نحلم وتجري الرياح بما نشتهي، ستأتي السعيدة.